توزع هنا. اتفضل اتفضل يا باشا. احلق له هنا. النهارده اول يوم عايز اشوف الامكانيه والقدرات بتاعك. انت هتشوف شغل ما شفتوش عند اي حته، في اي حته، في اي مكان. عايز تعمل ايه يا باشا؟ استشوار بس. استشوار؟ انت جيت المكان الصح. مش تسلم والله جيت المكان الصح. تسلم. انت ربنا بيحبك. عارف عايز استشوار كده، عايزك يا عم الصوت بقى خلاص، انا فهمت. ما تقوليش ماشي. انا هعمل. عايز تستشور قول لي بس. كلام كتير لا. اديني بقى ابداعك بقى يعني. الصوت انت حاطط عليه جله. باشا انت بتعمل ايه؟ ما انا كده كده هستشوره بعد ما. ده ايه ده؟ ساتر يا رب. مين يا باشا اللي انت جايبه ده؟ ده اول يوم، ده كان شغال في الهند ده. مش عارف انا. ده كان بيحلق لفيون. يا باشا اقعد بس، اتفضل اتفضل. اتفضل يا باشا. تعمل لي استشوار ده الناس ولا امشي ولا ايه؟ يا عم انا هعمل لك استشوار. الاستشوار ما ينفعش يشتغل كده على طول. ثانيه واحده، في فرق ثقافات. ده مش هيفهم بلغه الناس اللي بره راقيه والله. بص يا باشا، انت شعرك ده مش نافع. عندهم كريم في المانيا الكريم ده بيعملوا له القطط. وبعدين انت شايف القطط هناك اصلا؟ هو اصلا يعرف يعمل زي القطط هناك. القطط هناك شعرهم كده تمام. والله، شعرهم نظيف اصلا مش زي شعرك. انا بقى قطط ولا كلاب؟ انا قلت عايز استشوار. هعمل لك زفت. انت بتعمل ايه انت يا باشا اللي انت بتعمله ده يا جدع؟ بطري لك الشعر. طر ايه يا جدع؟ خلاص يا باشا، في استهدى بالله. انا بطري لك فين؟ الشعر عشان اعرف استشور والله. تعالى كده. عمل ايه؟ شايف يا باشا الاستشوار بس بلعب المزرعه السعيده. سعيده. تعمل ايه بقى؟ عايز اعمل استشوار. احلق له احمد. يا عم انا والله هظبطه، هو يسيب لي نفسه. انا عايزك تسيب نفسك والله. ما تعب. يا عم سيب لي نفسك، سيب لي نفسك وانا هطلعك حاجه تانية. طب ما هطلعك ابن ناس. انا معاك للاخر. طب ما طلعتش زي الناس هعمل ايه؟ اتفضل تستريح. ده بيشتغل ازاي؟ ايه يا جدع اللي انت بتعمله ده يا جدع؟ ايه ده؟ ايه يا جدع اللي انت بتعمله ده؟ ده جبس. جبس ايه؟ ده جبس. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ يا معلم معلم جبس وقع في الاستشوار يا معلم. ده جبس. انا عايز بص، انا مش همشي من هنا بقى ما تجيب لي شوف صاحب المحل ده. ما هو ده. لا يا باشا، شوف لي صاحب المحل. يا باشا. اقعد انت هنا كده بقى. والله يا باشا. يا باشا بقول لك اقعد. يا باشا شوف لي بس صاحب المحل. استهدى بالله. تعالى بس. ده عارف ده؟ على الطلاق اللي عليكم هنا. عارف ده؟ ايه؟ ده بطرة. بودره. بودرة. انت عارف الجرام بقى بكام؟ عشان انت شغال حلاق؟ لا انا كنت في الاول كنت بتاع جبس. بتاع جبس. وايه اللي جابك هنا؟ ما هو بقى قالوا لي الجبس زي لا هو العيب مش عليك، العيب مش عليك. العيب على اللي قاعد على المكتب. انا اول يوم شغل ليا ما يعرفش. انا اول زبون خش لي 4 مشوا الصبح ما رضوش يحلقوا. وجاي تجرب فيا انا؟ اه. انا مش هكلمك ماشي، بس انت اصلا مكانك هنا غلط. روح اشتغل بتاع جبس. طب بص يا محترم. اوعى بس يا عم يا جدع اوعى. طب بص والله لا اوعى خلاص بقى. طب يا جماعه اوعى بقى. بص والله. طب عارف كاميرا خفيه؟ لا استنى بس اتعصب وهيمشي. مش عايز اقول له. استنى بس سيبه بقى يا عم اوعى بقى. طب بص لا خلاص انا مش هاجيلكوا تاني. والله بنصور كاميرا خفيه. بس طب بص انا مش هاجيلكوا تاني. اوعى بقى. بص والله. لا اوعى. بص والله. طب بص والله كاميرا جوه اهي بيشاور لك اهو. ايه يا عم ده انت والله العظيم 3. موافق بس لزق. انا هعمل ايه طب في شهر؟ لا هنظبطك وكل حاجه هتظبط. بقول لك موافق لزق. اكيد طبعا. زبون يا عرب. الله زبون. الله اتفضل يا بيه. هتعمل بدري ولا ايه؟ اتفضل يا باشا. رزق اهو يا معلم. انت فقر يا عم، ما تخلينيش امد ايدي عليك بقى قدام الزباين. قدرني ابوس ايدك. قدرني. حاضر يا معلم. قدرني. حاضر يا عم. خلاص ده انت ظالم منك لله. لا صحيح. كانت الجناب. انت حلوه؟ كانت الجو يا جدعان. ابوه مهدي يا عم بهزر معاك. معلش. اتفضل يا باشا. هتستشوي؟ تشرب شاي؟ تسلم يا صاحبي. اجيب لك قرصه ولا حاجه؟ قرصه وشاي وتغلب. لا ده انا استشعر وامشي بس عشان ورايا مشوار. صاحبي احنا هنا مكان واجب. انت جيت هنا كام مره؟ لا انا بصراحه اول مره كده معدي بس رايح مشوار وانت هتستشوي ولسه هتلبس طبعا. جيت المكان الصح. انت جيت لوجه الله. الحمد لله. غلابه. ربنا يرزقك يا عم.
يا عم في ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه في ايه؟ زوني بس عندي. انت بتلف يعني ولا ايه؟ ماشي اوعى طب يبقى صغير في ايه يا عم؟ مش كده يعني. يا اسطى ايه يا صاحبي؟ طب ما تخلص يا اسطى واعمل اللي انت عايزه تلف براحتك يعني. يا عم انت ايه يا اسطى؟ مرمتك صعبه. ايه يا جدعان؟ مرمى صعبه يا عم. ايدك يا استاذ حماد اهني. مرمى صعبه ازاي؟ المرمى بتاعك صعب. يا عم وش يا صاحبي اتفضل. يا عم مش طريقه دي يا يا اسطى. صاحبي ده بنعمل تدليك الفور، ده اسلوب ياباني. انا فضلت 3 سنين في اليابان. في اليابان بره والدول المتقدمه. يعني في اليابان بيضربوا الناس على دماغها؟ يا عم مش كده يا عم. مش كده يا اسطى. شعرها ساعتها بتطرى وبتطلع اللي فيها. هنيك يا حماده. هنيك. يعني هو انت عايز فاهم؟ يطلع اللي فيها من تحت لفوق. سلم راسك بس. يا صاحبي خلاص يا صاحبي. ماشي يا عم بس بالراحه يعني. ماشي يا صاحبي والله. حلقنا كتير يعني مش هقول مره نحلى ودب ده مكان انترناشونال. انت بتروح لحلاقين نضاف هنا ولا؟ اه يا عم حلقين نضاف ما بروح عند حلقين امير يعني. يا عم مش كده. حلو يا عيني على الحلو لما يا عم تبهدله. هو في حد بيعمل كده اللي انت بتعمله ده؟ مش عارفين حاجه يا عم كده. يا جدعان انا بس اقعد بس ننشفها. اقعد ننشفها. مش عارفين حاجه يا عم. يا عم في إيه؟ انت بتنفض السجاده. عمرك دخلت عند حلاق لقيت عنده فوط طبيعيه؟ لا ده مناديل. ده فوق. يا عم روح يا اسطى مش كده. اوعى انا انفض لنفسي يا عم. انشف لنفسي يا عم. مش كده يا عم. مش كده يا عم. مش كده يا صاحبي. والله خلاص يا معلم. مش كده يا اسطى ينفع. يا صاحبي والله احنا هدفنا هنا اسعاد الزبون. اتفضل يا باشا. استشاره. انا من الصبح مستني زبون يجي. يعني يجي زبون تطفشوه. يا صاحبي هو دي طريقه تتعامل بقى الزباين عشان كده محدش بيجي لكم يا عم. اهم حاجه انت مبسوط معانا. مبسوط يا اسطى بس واحده واحده بس. يا صاحبي اقسم بالله هي ماشيه بالحب. يعني انا ماشيه بالحب تعملوا ده ضرب وشتيمه. تقولش الكلمه دي تاني. في يا عم بيقول لك ما بالحب. تقولهاش. بتاع انا دي. خلاص يلا انت المعلم بتاعك. يا عم ما تضربوش في يا عم راجل بيقول لك كلمه يعني. عايز تعمل ايه بقى؟ تحلق حلقه ايه؟ هكيف بس كده والاستشوار وبتاع. 5 وهكلمك. 5 وهكلمك. عايز تعمل ايه؟ ايه ده يا عم؟ بس الشغل ده جامد يا عم اللي انت بتعمله ده يا عم. استشوار ايه وبنيلة ايه يا عم اللي انت عملته حصل؟ يا عم انتوا تعبانين ولا شايفين ايه يا عم انت وهو؟ مالي يا عم تمسكنا يا عم انتوا الاثنين واقفين مع بعض يا عم اللي انتوا عملتوه ده. هو مش انا. يا عم ازاي انت وهو؟ مالي يا انتوا شغالين مع بعض في المحل. مالي يا عم ينفع ده يعني؟ صلى على النبي. يا عم عليه الصلاه والسلام اللي انتوا عملتوه ده. دي بودرة دي بتفتح البشره. يا عم بشر ايه؟ يا عم داخل جوه عيني يا عم انت تعبان انت وهو. ده مش طبيعي. يا عم اللي مش طبيعي يعني انتوا رجاله اهو. يا جدعان ما تفرقوش عن شعوري. انا اللي شارب حاجه؟ والله انتوا اللي بتبرشموا انتوا الاثنين. يا عم مش كده يا عم انت وهو. شكلك عمرك ما حلقت. انتوا عملتوه ده يا عم. يا عم اللي انتوا عملتوه ده. يا عم انا هجيب المحل ده اللي انتوا عملتوه ده يا عم. اخشع. يا عم اخشع ايه اللي انت عملته ده يا عم انت؟ اخشع. يا عم انت عمال اخشع ايه؟ اخشع. يا عم روق بس. روق بس يا عم. رزعله. انا زعله. طب ما ترزع لي كده وريني طيب. اخشع يا عم تعالى بس. تعالى بس جنبه هنا. بص بص كاميرا خفيه. يا عم ازاي كاميرا خفيه يعني؟ يا عم استنى. والله بيصور كاميرا خفيه. بص وبص كده وراك ويشاور لك مطار. انت فقرتك جميله. ايه يا حماد عامل ايه؟ ليه؟ عملت ايه النهارده؟ يا خلوه. عملت ايه؟ اهو شغال اهو. رابع زبون يخش اهو. الحمد لله الحمد لله شغاله. الحمد لله. متفائل بيك يا حماده وهتزيدوا الفتره الجايه ان شاء الله. ربنا يخليك. ربنا يخليك يا عم. ايه ده؟ ده بتاع الحمام الكريم حطيت له منه. ايه؟ على راسك؟ اه بجد؟ والله. ماله؟ ما فيش حاجه خالص. قولي ده. مفيش حاجه. ابو زيد ان شاء الله ابتليك بمصيبه. نعم. ايه؟ في البيت انت كنت جايبه من تحت البطاطي انت عارف ايه؟ انت بتقول ايه؟ يا باشا مفيش حاجه. بتقول خلاص بقى امشي بقى. امشي ان شاء الله. كده امشي. بص له بقى وشوفه. امشي امشي. انت عيل فاضي. هو بيقول لك ايه؟ يا باشا لا مفيش حاجه. كل حاجه تمام. تعالى يا باشا بص شعرك. سيبه 5 دقايق. هو ده ايه ده؟ بص شعرك. طب تعالى كده. مفيش. تعالى يا باشا اقعد. تقول لك اقعد اهو. هو اهم حاجه انت بتدخن.
لا تمام. بس اهم حاجه الكلى سليمه. انت حطيت لي على شعري. هو حاجه بسيطه. ايوه هو ايه؟ هو اهم حاجه الدنيا. بص الشعر بيروح ويجي، الاعضاء الداخليه. الشعر بيطلع تاني. هو حط ايه دلوقتي؟ غبي غبي والله غبي هو انت حاطه هنا ليه؟ حط لك بوتين شعر وشعرك هيقع بعد 5 دقايق. انت حاطه هنا ليه؟ صوم بسرعه مفيش وقت. انت حاطه هنا ليه؟ صوم بسرعه مفيش وقت. جيمسون. اهم حاجه انت صحتك سليمه. يا عم يخرب بيت ام الصحه يا عم، اعمل لي شعر. انت صحتك سليمه وما بتشربش سجاير. الكلى سليمه. خلاص يا عم الشعر ده بيروح. هو ايه اللي بيروح؟ نكمل يا عم شعرك هيطلع تاني ما تقلقش. طب بيقع في الحوض. هو ايه اللي بيقع؟ يا نهار اسود. يا عم انجز والنبي. يا عم انجزني. يا عم انا شعر هيقع. خلاص هو وقع شويه صغيرين بس. استنى اجيب لك الفوطه بس كده. يا عم انجز يا عم يا عم. يا عم خلاص هو ما وقعش الا شويه صغيرين الحمد لله. وايه احنا اللي اولى صغيرين؟ مفيش يا عم، ده شويه صغيرين اللي وقعوا. انت كمان هيعدي 40 يوم الحته دي هتصلع. هيحصل ده فوق قرصه. هو ايه اللي هيصلح؟ قرصه بالعجل ولا مؤاخذه. احمد ربنا اللي انت في صحتك الداخليه. اهم حاجه الاعضاء الداخليه. طب يا عم بتاعي. اهم حاجه الاعضاء الداخليه. يا عم بتاعي. الاعضاء الداخليه. الاعضاء الداخليه. والله العظيم انا غلبان. انا ماليش دعوه بحد. هم قالوا لي. بيقع ولا لا؟ يا عم هو ايه اللي بيقع؟ بينشال عندك قرصه جوه شعرك. انتوا مجانين. دي اسمها القرصه. وحمه كده في شعرك. عجوه؟ قول له يا عم عشان هو بنت طيب. هتحشي لي عجوه؟ قول له. بص يا باشا، ولا في شعر وقع واللي انا حطيته لك ده حمام كريم. احنا بنصور كاميرا خفيه. بص الكاميرا، بص الناس واقفه بره هناك اهي. مفيش اي حاجه وشعرك وسليم والله. اهم حاجه موافقه الزعم.